السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في إطار دراما اجتماعية مستوحاة من البيئة الشامية، تدور أحداث مسلسل السبع ابن الجبل، والمسلسل الذي يعتمد على حكايات من وحي الخيال لا علاقة له بأي توثيق لفترات تاريخية في سوريا. مسلسل السبع ابن الجبل بطولة باسم ياخور وأمل عرفة وحلا رجب. ومن المعروف أن هذا المسلسل درامي واجتماعي في نفس الوقت. يعرض مسلسل السبع ابن الجبل ضمن قائمة مواعيد مسلسلات رمضان 2025 السورية على قنوات الزفرة ورؤية وقناة ال تي في السورية والتلفزيون السعودي، ولكن حتى الآن لم يتم الإعلان عن مواعيد العرض. من المعروف أن الممثل السوري باسم ياخور نجح في مسلسل العربجي إخراج الدين السبيعي بطولة باسم ياخور وسلوم حداد ونادين خوري في الموسمين الماضيين، في تثبيت نفسه كأحد أبرز الأعمال الدرامية الرمضانية وأكثرها نجاحا جماهيريا على مستوى الوطن العربي، وهو ما دفع شركة جولدن لاين المنتجة له إلى اعتباره أولوية يتعين التركيز عليه واستثماره إلى حد الأقصى. ومن هنا يأتي سعي الشركة إلى إنتاج مسلسل شبيه بالعربجي، لكنه ذو جذور وأبعاد أكثر واقعية. هذه المرة سيحمل العمل المرتقب عنوان السبع ابن الجبل، كتابة بشار مارديني، ومعالجة درامية لرمضان 2025، ويفترض أن يكون جاهزا للعرض في شهر رمضان أو مع بداية شهر رمضان، لكن حتى الآن لم يتم إخراج في أو الانتهاء من هذا المسلسل. في حديث يرفض المنتج الكشف عن أي تفاصيل تخص هذا المشروع إلى حين اكتمال الحلقات التي ستدور حول الدراما الاجتماعية خلال شهر رمضان. وتفضل الشركة حريصة على خصوصية المسلسل، وتفضل عدم التصريح حاليا، كون الكشف عن أي ملامح أو عناوين عريضة قد يدفع بالجمهور إلى التحليل والاستنتاج ورسم الشخصيات والحبكة الدرامية في مخيلته، كما أنه من الممكن أن يخضع النص والفكرة إلى تعديلات بحسب ما يراه المخرج أو ما قد تفرضه دواعي درامية أخرى. لذلك يستحسن تجنب الحديث حفاظا على العمل وإلى حين وضوح الصورة. ويكشف مسلسل السبع ابن الجبل بيئة شامية يخوض السباق الرمضاني المنتظر وفقا للنمط نفسه الذي قدم عبر مسلسل العربجي من قبل، ولكن بأسلوب جديد وحكاية أخرى قد يكون لها جذور واقعية أيضا في القصص الواقعية. عموما القول بأن باسم ياخور له من المسلسلات والدراما السورية الكثير من الدراما المحبوكة في هذه المسلسلات. ويدور أحداث مسلسل السبع ابن الجبل في إطار درامي داخل بيئة افتراضية غامضة، حيث يتناول تفاصيل من حياة الغجر ويسلط الضوء على الصراعات بين العائلات بسبب المال والنفوذ. تبدأ القصة مع حدث مأساوي من الماضي يعود ليؤثر على جميع الشخصيات، الأمر الذي يدفعها إلى اتخاذ قرارات مصيرية قد تغير مجرى حياتها. تتميز الحبكة بالتشويق والإثارة، حيث يتعمق المسلسل في حكاية انتقام طويلة مليئة بالتقلبات والمفاجآت، كما تتجلى الصراعات الحادة بين الأخوة والأحباء، مما يضيف أبعادا نفسية وعاطفية قوية للقصة. يضم المسلسل مجموعة من ألمع نجوم الدراما السورية والعربية، من بينهم باسم ياخور يجسد دور السبعة، الشخصية المحورية في هذا العمل في مسلسل السبع ابن الجبل. أمل عرفة أيضا تلعب دورا أيضا ثريا، وهي شخصية قوية ومعقدة تحرك خيوط الأحداث من خلف الكواليس. عبد المنعم عميري يشارك بدور رئيسي يشكل محورا أساسيا في الصراع داخل المسلسل.
أمل بوشوشة وفايز قزق وأيضا حلا رجب ومعظم الفنانين الذين شاركوا في مسلسل العربجي للعامين الماضيين. الإشارة إلى أن الفنانة آمال عرفة أعلنت أن شخصيتها في مسلسل السبع ابن الجبل مختلفة تماما عن أدوارها السابقة، حيث ستظهر بشخصية معقدة ذات طابع فانتازي، وأشارت إلى أن مواجهتها مع السبع ستكون نادرة لكنها ستؤثر بشدة في سير الأحداث. أما مواعيد عرض المسلسل السبع ابن الجبل في شهر رمضان عام 2025 على مجموعة من القنوات العربية الكبرى، كما أنه من المتوقع أن تعرضه منصة شاهد. تتولى شركة جولدن لاين إنتاج العمل بالتعاون مع المخرج فادي سليم والمؤلف سيف رضا حامد. قصة السبع ابن الجبل الفريدة تجعل من العمل محط أنظار ومتابعة من قبل الجمهور، بالإضافة إلى كونه يضم عددا من أبرز النجوم والممثلين. ومن المتوقع أن يحظى مسلسل السبع ابن الجبل بنسبة مشاهدة عالية نظرا لقصته الفريدة وأداء أبطاله والإنتاج الضخم لهذا المسلسل الكبير السبع ابن الجبل. هذا المسلسل يُذاع خلال شهر رمضان، حيث يتساءل الكثيرون من عشاق الدراما عن تفاصيل قصة مسلسل السبع ابن الجبل، الذي يُعد من أبرز أعمال باسم ياخور المنتظرة خلال الموسم الرمضاني 2025، أي بعد أيام من اليوم. يأتي المسلسل بقصة مشوقة وأحداث درامية مثيرة ضمن أجواء تجمع بين الفانتازيا والصراع العائلي، ما يجعله من الأعمال المنتظرة بشدة من قبل الكثيرين من المتابعين. قصة مسلسل السبع ابن الجبل بطولة باسم ياخور في رمضان 2025 مع أبطال هذا العمل القوي. باسم ياخور كما تحدثنا يجسد دور السبعة الشخصية المحورية في هذا العمل. أمل عرفة تلعب دورا ثريا، وهي شخصية قوية ومعقدة تحرك خيوط الأحداث من خلف الكواليس. أيضا يقال إن الفنانة أمل عرفة التي أعلنت أن شخصيتها في المسلسل مختلفة تماما عن أدوارها تظهر بشخصية معقدة، وأشارت إلى أن مواجهتها مع السبع ابن الجبل ستكون نادرة لكنها ستؤثر بشدة في سير الأحداث. طبعا من المعروف أننا ننتظر مسلسل السبع ابن الجبل الفنان باسم ياخور الذي يتميز بأدائه وأدواره الهامة والقوية في المسلسلات، وخاصة مع بداية شهر رمضان المقبل 2025 نشاهد السبع ابن الجبل. كل التحيات والتمنيات إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.